السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاريخ اليوم 15 جون 2024. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لك الحمد على ما أنعمت به من نعم، ولك الحمد على كل شيء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا ولو كما فسقطت أو أصغر بنى الله له بيتا في الجنة. المشروع هو بناء مسجد وجامع نور الطيبين ومركز تحفيظ القرآن الكريم وتدريس علوم الدين في ثواب المغفور لهم بإذن الله تعالى. حسن سانت الحمد، نور علي الحمد، حليم عبد الله الجلاليف، محمد علي الخالدي. اللهم ارحم حسن سانت الحمد، نور علي الحمد، حليم عبد الله الجلاليف، محمد علي الخالدي رحمة واسعة، واغفر له وانظر له بعين لطفك وكرمك يا رب العالمين. اللهم متعه بالنظر إلى جلال وجهك الكريم، وارزقه جوار وحبك في جنات النعيم، جنة الأعلى بلا سابقة العذاب ولقاء يا أكرم الأكرمين. وقد تم التنسيق مع الأخ يوسف سامي الزياني من مملكة البحرين، فجزاه الله خير الجزاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.